نوجه رسالة للوزير، هذا راه جديد. رغم انه ما استقبلكمش بعد العودة. معليش، ياخذ هذا الامر بعين الاعتبار ويدعو الرجل المناسب في المكان المناسب، وتكون ناس صادقة وتكون ناس تحب الخدمة للرياضه، ماشي الناس تحاسب برك وتردي المسؤول. الناس تخدم في الميدان باش عندهم غيره ثانية للبلاد، باش يشوف على ما طالع في المحافل الدولية، ماشي باش يحاسب وباش بعته برك ولا اعطيه وسكتة ولا اعطيه. هذه ما نروحوش بها بعيد. خلينا نشوف.